انقطاع علاقتي فيك ما تحولك لعدو بالنسبة لي. أتمنى لك الخير وتاكل وتشرب، بس مو على طاولتي. يعني ممكن أسامحك على كل فعايلك لوجه الله، بس رجعتك بحياتي حلم إبليس بالجنة. المؤمن لا يلدغ من جحر مرتين، وأنا مؤمن إن أنا وإنت ما ننفع البعض حرفيا. انتهت عندي طاقة التمسك بالعلاقات، وجودك وعدمك انت اللي تحدده. اما بالنسبة لي انا ما عاد اشوف فيك قبول، لا قلبي متقبلك ولا حتى انا متقبلك.